अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना इला सिरातिल मुस्तक़ीम वस्सलातु वस्सलामु अला मन इख्तस्सा बिल खल्क़िल अज़ीम व अला आलिहि अल्लज़ीना क़ामू बिनुसरति दीनिल क़वीम इअलम अन्ना उसूल शरीअत सलासतुन अल किताबु वस सुन्नतु व इजमाउल उम्मती वल असलु राज वल क़ियासु अल कुरानु मुनज़्ज़लु अला रसूलि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मक्तूबु फिल मसाहिफ़ि अल मनक़ूलु अन्हु नक़लन मुतवातिरन बिला शुबहातिन व हुवा इस्मुन लिन्नज़्मि वल मअना जमीअन अल अव्वलु फ़ी वुजूहिन नज़्मि सीक़तन व लुग़तन वहिय अर्बअतुन अल ख़ास्सु वल आम्मु वल मुश्तरकु वल मुअव्वलु والثاني في وجوب البيان بذلك النظم وهي أربعة أيضا الظاهر والنص والمفسر والمحكم ولهذه الأربعة أربعة تقابلها وهي الخفي والمشكل والمجمل والمتشابه والثالث في وجوه استعمال ذلك النظم وهي أربعة أيضا المجاز الصريح الحقيقة والمجاز والصريح والكناية والرابع في معرفة وجوه الوقوف على المراد وهي أربعة أيضا الاستدلال بعبارة النص وبإشارته وبدلالته وباقتضائه وبعد معرفة هذه الأقسام قسم خامس يشمل الكل وهي أربعة أيضا معرفة مواضيها ومعانيها وترتيبها وأحكامها أما الخاص فكل لفظ وضع لمعنى معلوم على الانفراد وهو إما أن يكون خصوص الجنس أو خصوص النوع أو خصوص العين كإنسان ورجل وزيد وحكمه أن يتناول المخصوص قطعا ولا يحتمل البيان لكونه بينا فلا يجوز إلحاق التعديل من الركوع والسجود على سبيل الفرض وبطل شرط الولاء والتسمية والترتيب والنية في فئة الوضوء والطهارة في فئة الطواف بالأطهار والتأويل في فئة التربص ومحللية الزوج الثاني بهذه الوسيلة لا بقوله حتى تنكح زوجا غيره وبطلان العصمة دين المسروق بقوله جزاء لا بقوله فاقطعوا ووجب مهر المثل بنفس العقد في المفوضة وكان المهر مقدارا شرعا غير مضاف إلى العبد عملا بقوله تعالى فإن طلقها فلا تحل له وأن تبتغوا بأموالكم وقد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم ومنه الأمر هو قول القائل لغيره على سبيل الاستعلاء يفعل ويختص مراده بصيغة لازمة حتى لا يكون الفعل موجبا خلافا لبعض أصحاب الشافعي رحمه الله للمنع عن الوصال والخلع النعال والوجوب استفيد بقوله صلى الله عليه وآله وسلم صلوا لا بالفعل وسمي الفعل به لأنه سببه وموجب الوجوب الندب والإباحة والتوقف سواء كان بعد الحظر أو قبله لانتفاء الخيرية عن المأمور بالأمر بالنسي واستحقاق الوعيد لتاركه ولدلالة الإجماع والمعقول وإذا أردت بالإباحة والندب فقيل حقيقة لأنه بعده وقيل لا لأنه جاوز أصله ولا يقتضي التكرار ولا يحتمله سواء كان معلقا بالشرط أو مخصوصا بوصف أو لم يكن سواء كان معلقا بالشرط أو مخصوصا بوصف أو لم يكن سواء كان معلقا بالشرط أو مخصوصا بوصف أو لم يكن لكنه يقع على أقل جنسه ويحتمل كله حتى إذا قال لها طلقي نفسك أنه يقع على الواحد إلا أن ينوي الثلاثة ولا تعمل نية اثنتين إلا أن تكون المرأة أمة لأن صيغة الأمر مختصرة من دلب الفعل بالمصدر الذي هو فرد ومعنى التوحد مرعي في الفاظ الوحداني وذلك بالفردية والجنسية والمثنى بمعزل عنهما وما تكرر من العبادة فبأسبابها لا بالأوامر وعند الشافعي لما احتمل التكرار تملك أن تطلق نفسها اثنتين إذا نوى زوجها وكذا اسم الفاعل يدل على المصدر لغة ولا يحتمل العدد حتى لا يراد بها السرقة إلا سرقة واحدة وبالفعل الواحد لا تقطع إلا يدا واحدة وحكم الأمر نوعان أداء وهو تسليم عن الواجب بأمره وقضاء وهو تسليم مثل الواجب به ويستعمل أحدهما مكان الآخر مجازا حتى يجوز الأداء بنية القضاء وبالعكس